تاريخ كبير بفير وغالي علينا، غالي علينا بسك يا الزعيم. ونزيد نزيد ولدنا الربيوة شخروا بيها. دهش لإبداعاتكم، أراني أقف حائرا أمام لوحاتكم، أراني أقف مصدوما لروعاتكم. البومبونيرا هنا بالمجتمع الرياضي الأمير مولاي عبد الله. السلام عليكم، تحية عسكرية لكم كاملين. كيف العادة خلي معاك like، subscribe وشي comment زوين. من بعد عوده الجيش الملكي في رحله جوية شاقه من كينشاسا، رجعنا بتعادل اللي نقدروا نقولوا ايجابي ضد مانيما الكونغولي. واخا كنا بغينا 3 points اللي كانت في المتناول، mais عاوتاني كتقول اللهم التعادل ولا الهزيمه. مانيما ما كانش بالخصم السهل، والوصول ديالو لدور المجموعات ما جاش عن طريق الصدفه. المهم الحمد لله الجيش الملكي في صدارة المجموعة، واخا الفريق غاب على العصبة سنين هادي، ما كتبقى شخصية الفريق ثابتة. هذا الماتش نسيناه، نرجعو دابا للبطولة. عندنا ماتش مهم، كلاسيكو نهار الخميس ضد الوداد، مقابلة لا تقل أهمية على الماتشات ديال العصبة، وخاص نتعاملوا معاها بواحد la passion كبيرة. كنعرف الوداد مؤخرا بداو كيتيقوا في راسهم، surtout مع هاد النتائج الأخيرة. هاد الماتش بالنسبة ليا مهم بزاف. علاش؟ غضرب الوداد غنوليو الثالثين، وغنربحوا الماتش مأجل ضد الحسنية غنوليو الثانيين، ونزيدو الضغط على بركان باش نبقاو في سباق البطوله، واخا هي راه متعفنه من شحال هادي. وحاجه اخرى، النقاط متقاربين بزاف الاخوان. تخيلوا معايا بينك وبين المركز 12 غير 3 points، donc خصنا ضروري ربح ونعتلو سبورة الترتيب. كلاسيكو في المقابلات الاخيرة الكفة كتميل الجيش الملكي. ما بين اهم الحوايج اللي خاصنا نعرفو هو الحكم، حيت الا كان من دوك الوجوه البئيسه المعروفة راه خاص يكون عليه الضغط. كذلك بالنسبة للمدرب كنتمنى ما يتفلسفش، وان شاء الله غنهضروا على هذا الماتش بالتفصيل في ال live ديال غدا ان شاء الله كيف العادة مع 10. بالنسبة للتذاكر راه تلاحوا، وقنيطره خاصها تكتسب اللون الاسود، كلشي قصد ال guichet وقطع ورقته الاخوان، ما خاصناش نزقلوا هذا الماتش الخوت، وهذا ما كان ان شاء الله.